الحين عندي وايد خوانه بعيني. الحين الصراحة ما دزني لورا الا ولا يلا يا هادي. يمكن كثرة الضغوطات وكثرة الضيقة وعدم ان انت ما تقدر تقول، تصير دمعتك وين ما تقدر انت حتى تمسكها. قبل دمعتي حيل عزيزة، الحين دمعتي وين؟ تهون عليهم ها؟ وي هانت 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 علي، ما راح تهون عليهم. انا اللي نزلتها من البداية فهانت على نفسي، ما راح تهون على الناس اللي تشوفها. بعدين ترى في ناس تمل كثر ما شافتك حزين، تمل منك، ما راح توقف وياك للأسف. ايوه ترى ما في ايد وايد تمسكك، حتى الايد اللي بتمسكك مرات تمل مسكتها، بتغير الايد على الاقل.